réunion enregistrée. Voilà. تلقاوها enregistrée في اللايف ايفنت. دونك معانا 15 participants. مدام عفاف، مدام عايدة، فاطمة، هدى، مسيو حسين، مدام إيناس، كوثر، محمد علي، نورة، نهى، مدام سلوى، سي اسكندر، مدام وفاء اي زينب. دونك أنيس مش معانا، دونك إن شاء الله يلتحق بنا عن قريب. ومعنا بالطبيعة مدام أحلام بن علي اللي هي الكورديناتريس دو membre du PSA CNTE. Donc, l'objectif du lancement de ce webinaire, c'est la gestion de TwinSpace. Puisque, comme je l'ai dit, je vais faire une deuxième formation face-to-face, deuxième formation pour chaque e-twinner, deuxième formation pour chaque e-twinner, je تكون en ligne. Deuxième ou la troisième, المهم كل واحد juste عنده une seule formation face-to-face. puisque تعرفوا في صفاقس تبارك الله لو نومبر كبير برشا بارابول لي زوتر بول. دونك جو با فير معناتها une deuxième formation. Voilà, bonsoir Fatouma. Donc je vais partager mon écran باش نربح الوقت خاطر عندي برشا باش نوريكم لو بلان du webinaire. Voilà. Juste une minute. Voilà. Je crois que l'écran il est partagé pour vous tous. Alors, هذا le planning de notre webinaire. Donc le webinaire هذايا حضرت planning sous forme de prédit. Donc باش نحكيو على settings and participants. Donc comment gérer le TwinSpace. باش نركز أكثر على comment gérer le profil dans le TwinSpace. خاطر مش كيما البروفيل نتاعك في الميور في الاي توينينغ لايف مش كيما في التوين سبيس. دونك في التوين سبيس لازمك تعاود تنسالي اون فوتو، تعاود تحط ديسكريبسيون لك انت دو تيل سورت ما تظهرش انونيم كي تبارتاجي ولا كي تعمل بوبليكاسيون في الجورنال دو فوتر بروجي. بونسوار كوثر. فوالا. به زاد كيف باش نشوفوا adding members to the TwinSpace معناتها comment ajouter les élèves des visiteurs والا des enseignants des étwineurs والا ما هماش انسكري في الايتوينينغ. معناتها تنجم تزيد دي ممبر في البروجي نتاعك انت حتى لو كان انت ماكش فونداتور. معناتها حتى لو كان ما لقيتش لما باش تزيد ان فيزيتور والا ان انسينيون دونك تنجم تطلب من عند الفونداتور انه يزيدك يحطك معناتها تيتشر ادمينستريتور وهكاك تنجم تزيد فيزيتور كوم الانسبكتور نتاعك ولا سيد المدير والا ان بارون. وعندك الحق كلنا عندنا الحق باش نزيدوا لي زيليف نتاعنا كوم ممبر وهذا سي اوبليغاتوار علينا باش نزيدوهم باش يكونوا عندهم دي كونت ويوليو الكولابوراسيون تقوى اكثر والكومونيكاسيون تكون معناتها فاعليه اكثر. هذه البارتي الاولى ان شاء الله. البارتي الثانيه هي لو كونتوني دو توين سبيس. لو كونتوني دو توين سبيس هوني باش نشوفوا كومون انسيري دي فيديو دي ايماج اي دي فيشي. كومون انسيري ان كود سورس نسميوه embed code ان كود سورس. تو نشوفوا واش معناتها ان كود سورس من بعد. وهوني كومون جيري لي باج خاطر فما création de page, création de sous-page, changer de l'ordre, etc. Oui, Habib, les directeurs déjà inscrits.
مي انت تنجم تحطو فيزيتور في البروجي نتاعك. معناتها يحب يشوف الخدمه نتاعك كيما انا عامله. السيده المديره حطيتها فيزيتور في لي بروجي نتاعي. معناتها ان فيزيتور يجم يكون انسكري ديجا، هو يعطيك معناتها من بعد باش نشوفوا بعضنا باش يقول لك فيزيتور سي عنده كونت في الايتوينينغ والا باش تصنع له انت كونت. اش معناتها عنده كونت في الايتوينينغ؟ دونك يلي ايتوينر، دونك باش تعطيه الكونت نتاعو هو. اذا كانوا مثلا نونسينيون نون انسكري في الايتوينينغ دونك هكاك تولي تصنع له كونت. كيما مثلا السيد المتفقد ما عندوش كونت في الايتوينينغ والا ان انسينيون نون انسكري في الايتوينينغ، دونك باش تصنع له انت ان كونت فيزيتور جوست معناتها جوست il consulte يحب ياخذ فكره على البروجي ايتوينينغ. دونك هذا البلانينغ دو ويبينار. دونك البارتي الاولى juste là je vais cliquer sur présenter. Voilà. سامحوني نرجع لنا من الاول. apparemment انا غلطت في الاوردر. فوالا به دقيقة بربي سامحوني يا جماعة. دونك باش نعاود نشارجيها من الاول كيما قلت لكم باش نشوفوا كومون به لو طون اللي هي تتشارج. الوغ باش نجي لهوني مثلا فوالا باش نجي لنا للبروجي هذايا باغ اكزومبل باش نحط ليماج نتاعي هوني انا في التوين سبيس. دونك كيفاش نعمل؟ جو كليك سور مون نون لنا انا توا موجود في بروجي، دخلت في بروجي لكن تصويرتي برا من في الايتوينينغ لايف مختلفه. راهو كي تدخل في توين سبيس باش تلقى روحك انونيم، ما فماش معناتها تلقى روحك ما عندكش تصويره. دونك لازم تحط تصويرتك، تحط ديسكريبسيون اللي لك انت. دونك تكليكي على اسمك لنا ومن بعد تعمل ايديتي توين سبيس. دونك انا هوني حطيته اون انجلي، نجم نبدلو اون فرونسي. دونك موديفي لو بروفيل دو توين سبيس كيما انا هوني حاطه كوليج بيلوت سباكس وحاطه ديسكريبسيون صغيره ليلي. دونك ديجا انا عامله ديرنيير بون هوني خاطر نسومبل 4 بون نكليكي على موديفي لو بروفيل دو توين سبيس. دونك لنا تحط الديسكريبسيون اللي لك انت ولنا تعمل تيليشارجي اون ايماج بعد ما تكمل تعمل سوفغاردي. دونك هذا معناتها لو بروفيل نتاعك سور توين سبيس. باش كي تعمل بوبليكاسيون انت سور توين سبيس ما تجيش تصويرتك انونيم. فوالا دونك هذه هي اللي كنت نحكي عليها. دونك لنا جوست هوني مع ريمارك صغيره باش نعطيها لكم بالنسبه للي فونداتور دو بروجي، ولا ان شاء الله العام الجاي باش تعملوا ان بروجي تكونوا انتم فيه دي فونداتور. دونك هوني the project founders and teachers admin can change the settings of the project. For the others the settings link will not be displayed. معناتها هذه السيتينغز هي ما تظهر كان بالنسبه للي فونداتور دو بروجي. اش معناتها؟ معناتها بارامتر. معناتها انا باش ندخل انا الفونداتور باش نبدل في البارامتر دو بروجي تاعي. انا مثلا انا الفونداتيس، انا هي الفونداتيس دو بروجي، انا ألينا من أرمينيا. احنا لي فونداتور دو بروجي every child an artist. نجمو ندخلو نبدلو العنوان، نجمو ندخلو نزيدو الفوتو دو بروفيل للبروجي نتاعنا، نزيدو ديسكريبسيون. معناتها نو سوم لي فونداتور دو بروجي نجمو نبدلو لي بارامتر نتاعو. دونك كيفاش؟
juste je clique sur settings. Donc it allows you to display the logo, the title, the project, the description and the team. هوني فما le titre du projet, description, le logo et le thème. خاطر زاد le thème نجم نبدل انا ما نحطوش بلو، نجم نحطو مارون، نجم نحطو موف. دونك نجم نبدل le thème ولا le modèle de conception كيما احنا نقولو في الباوربوينت للبروجي نتاعك. هذايا كي تبدا انت فونداتور. كي تبدا ماكش فونداتور جوست باش تبدل او كتجي معناتها تتنحالك سيتينغز من هوني وجوست باش تبدل انت البروفيل نتاعك في البروجي. دونك لنا click on your name to change your profile. It's the first step to express your digital identity. دونك هوني باش تحط une identité numérique ليك انت في التوين سبيس. لنا باش تحط ديسكريبسيون كيما وريتكم، وباش تحط ان ايماج ليلك كيما انا حاطه هوني تصويرتي مشموم. اوكي هي سامبول تونس، حاجه كي ريفليت لتونس. دونك it will be displayed in all the twin spaces of the projects you are partner on. دونك تعملها مره برك، معناتها مره برك وتقعد التصويره نتاعك pour tous les projets، مش كل مره تبدل تصويرتك في كل توين سبيس. سي pour tous les twin space de vos projets اللي انت منخرط فيهم. دونك هذه البارتي الاولى. بربي سيل فو بلي اللي عنده كيستيون يشم معناتها نجاوبه، سينون نتعدى. انا من بعد راني حاطه لكم باش نعملوا مانتيمتر باش نسمع لي كيستيون نتاعكم انتوما باش نجاوب عليها بالواحد بالواحد و فوالا. دونك هذا هو البلانينغ اللي انا عملته في الويبينار. دونك نرجع انا او مود بريزونطاتور. دونك باش نحط هكا باش نجم نشوف لي كيستيون تاعكم. نرجع في بريزونطاتور. دونك لنا قلنا البارتي الاولى كومون شانجي لو معناتها البروفيل نتاعي، ميزاجور دو بروفيل نتاعي انا. توا البارتي الثانيه كومون اجوتي دي ممبر في البروجي. دونك كيفاش باش نجوتي دي ممبر في البروجي؟ لنا by clicking on members tab you are able to invite members كيما قلت لكم هوني pupils visitors and teachers. فما les fondateurs du projet مثلا حاطين pour les enseignants juste تلقى عندك pupils هكا. مثلا انت مثلا نعطي اكزامبل كوثر موجوده معايا في البروجي every child is an artist. كوثر باش تلقى معناتها كلشي تنجم تزيد كلشي pupils. لكن كوثر تحب تزيد معناتها تحب تزيد دي فيزيتور كيما دي بارون ولا دي enseignants ولا سون ديريكتور ولا دوطخ معناتها انسينيون تحب تزيد دي فيزيتور في البروجي تاعها. دونك هكايا لازمني نبدلها نحط كوثر تيتشر ادمنستريتور. تو نوريكم كيفاه. دونك هوني في الممبر. دونك كيما قلت لكم في الممبر نجم نزيد pupils des élèves, des visiteurs et des enseignants. لنا دونك هوني نجم نبدلوا لو ستاتيو دو بارتنير من enseignant لenseignant administrateur. دونك هكايا كيما قلت لكم يجوا لو رول دان enseignant administrateur. دونك يجي مزيد دي فيزيتور والا دي enseignants. الوغ باش نجاوب على كيستيون فما برشا كيستيون جاوني. به الوغ bonsoir انيس. لا نورا مش باي ايميل، لا مش باي ايميل. انت باش تزيدو ان كونت. ابشو لي كيفاه. باش ندخل لنا مثلا نرجع انا للتوين سبيس تاع البروجي نتاعي. لنا عندي ممبر، هذايا ممبر. دونك باش نكليكي على انفيتي دي ممبر. دونك هذوما لي ممبر اللي انا موجودين في البروجي نتاعي. عندي 646 membres, 39 enseignants et 584 élèves avec 23 visiteurs.
باهي. الوغ لنا في نكليكي على انفيتي دي ممبر. شفت يعطيني enseignant élève visiteur. باهي. لنا كي نكليكي مثلا على فيزيتور يعطيني يقول لي لو فيزيتور ايون ديجا ان كونت يوتيليزاتور، كونتو ليوتيليزاتور في التوين سباي في الاي توينينغ، والا باش تصنع له انت كونت باش تعطيه نون، باش تعطيه برينون نون وتعطيه مود باس من بعد. دونك هذايا انت باش تصنع الكونت وتعطيه اللوجين والباسورد للسيد اللي صنعت له الكونت فيزيتور. دونك باش نرجع لهوني. فوالا نورا سي بون. وي وي حسين، لي زيليف نتاعك تزيدهم في التوين سبيس في البروجي. بونسوار مدام سلوى. accéder à TwinSpace que si on a un projet actif. أي لا التوين سبيس أنت مادام عندك ان بروجي حتى مش اكتيف معناتها التوين سبيس نتاعي قديمه محلول، اما اذا كان مش اكتيف سي معناتها كملنا. احنا نحكيو توا بالنسبه للي بروجي اكتيف باش تزيد انت لي زيليف والا دي فيزيتور. بون هوني اكثريه معناتها اغلبيه لي زونسينيون يزيدوا لي زيليف في التوين سبيس. باه تري امبورطون حبيب راهو باش تزيد لي زيليف نتاعك في البروجي. لي زيليف تعطيهم دي كونت اي دي مود باس، معناتها دي لوغين ودي مود باس، وتجم انت تحط ان انسينيون، تجم تحط ان اليف ادمينستراتور يجو لو رول دان انسينيون، يزيد في الباج معناتها يجو لو رول لك انت. هذايا فما معناتها برشا موتيفاسيون. فما زاده حاجه تري امبورطونت في البروجي انه عندنا هوني نوسيون دو فورم. هذه في الفورم فما برشا انتراكسيون انتر لي زيليف. بون انت والبروجي لنا انا عندي بروجي نخدم عليه اسمه اكسراي بلوري. معناتها كان لي زيليف يخدموا راهو كان لي زيليف يخدموا سور لا بلاتفورم، وانه ان اليف عنده كونت يجي يشوف يدخل يشوف لك يشوف لي باج يشوف لي فيديو. بالعكس ياسر تري امبورطون باش تزيد لي زيليف نتاعك في البروجي. لا ما فماش ان نومبر ليميتي زينب، قد ما تحب تجي تزيد لي زيليف قد ما تحب. باهي. دونك هذايا كومون اجوتي. فوالا تو باش نشوفو كيفاش نجوتي ان اليف. باهي جوست انت نجاوب انت وجاوب بور l'élève administrateur شنو اللغة نتاعو. باهي هوني نجم نزيد دي زيليف. دونك لنا بعد ما تزيد انت لي زيليف نتاعك تعطيهم لوجين تعطيهم باسورد. معناتها مثلا لنا نعطيك ان اكزومبل. نجي مثلا لا هوني نكليكي نرجع للمومبر نعمل انفيتي دي مومبر نكليكي على élève. جو في اجوتي مثلا احمد. ما ساعة قالوا برشا دربال ناشتينا عملت احمد دربال فيريفي. فاطمة ساعة قالت اسكندرة. به احمد دربال باش نعمل له انا باش نعمل له انا مود باس. انا ديما نعمل دي نيورو. به وبعد نعمل له تو بعد نحيه انا من الريتشايز انارتس تو بعد نفسخه. به خاطر ما عنديش احمد دربال في ليست دي زيليف. دونك سي الاليف نتاعي الي انفيتي وهكذا دواليك نقعد نزيد شويه بشويه. من بعد كيفاش انا باش ناخذ لي بارامتر داكسي تاع لي زيليف نتاعي. نعاود نكليكي على مونطر. شفتوا هذه اكسبورتي لا ليست دي زيليف انفيتي كليك عليها يجيني ان بوطون باش يتيليشارجي لي ان فيشي اكسل نكليك عليه. دونك باش نتيليشارجيه في البيرو. باش نحلو لنا باش نلقى لا ليست دي زيليف مش لا ليست دي فيزيتور كلشي لي زيليف. لا ليست دي زيليف فوالا هو احمد دربال
هذايا النون دوتيليزاتور أحمد بوان دربال المود باس نتاعو وقتاش تصنع الكونت نتاعو. دونك انت ليليف نتاعك لي زيليف نتاعك الكل تعطيهم لي كونت. هوني مثلا زينب شفت انا قداش مدخله دي زيليف خاطرني نخدم في البروجي هذايا افيك دو كلاس نوفيام. دونك دخلتهم الكل في البروجي افري تشايلد ان ارتست، ما عنديش ليميت في البروجي. شنو هي زهور لي زيليف سون ريبورتاي بار كلاس او بار بروجي كيما تحب انت ليبر. تنجم الكلاس نتاعك تخدم في دو بروجي فيه، تنجم انت بروجي تخدمو افيك دو كلاس. انت تتحكم انت والوقت نتاعك وانت وال لي كومبيتونس دي زيليف. دونك انا عمليه ولا خدمت ان بروجي خدمت كلاس معناتها دو بروجي في كلاس جروب ان بروجي وجروب اخر ان بروجي. دونك انت تتحكم في معناتها في الكلاس نتاعك سلون لي كومبيتونس ولا الوقت نتاعك زادا. نرجع لنا للبريدزي نتاعي. نو كوثر راهو ils peuvent accéder راهو ils peuvent accéder راهو باش نعطي ils peuvent accéder راهو للبروجي. باش نعمل لك انا توا كا كونكري باش نعمل دي كونيكسيون للافري تشايلد اذا ارتست وندخل انا احمد بوان دربال تعمل هكا وما تمشيش تخيلوا. هاي يا جماعه مشيت اوكي مريقل. دونك هذايا السيد احمد دربال دخل للبروجي every child an artist يظهر له كان every child an artist ما عنده حتى شيء راه. دونك جوست بتاتر هوني كوثر ما نجموش يدخلوا في ما نجموش يعملوا اكسي على السمارت فون نتاعهم. بتاتر انا راهو مازاليف يجموا يدخلوا باللي سمارت فون نتاعهم على توين سبيس بالابليكاسيون تيليشارجيوها بالبلاي ستور اللي هي ايتوينين. شنو où ils vont faire l'accès à twin space du projet. Oui, les élèves n'accèdent pas sur كيما قالت حلومه ما عندهمش e-twinning live جوست باش يدخلوا. شفتني هوني كيفاش كوثر شفتني هوني كيفاش انا نعود معناتها انا هوني نعطيه اللين تاع توين سبيس. شفت هوني اليو ار ال twinspace.etwinique.net ما نعطيش etwinique.net twinspace.etwinique.net باش تجي هكا الانترفاس كيما هكايا. هوني يعمل معناتها يدخل البارامتر داكسي نتاعو كيما لنا اللي صنعتو الساعه معاكم ومن بعد المود باس. فوالا انا هوني باش نعمل لوغ اوت باش نرجع للكونت تاعي. ما تتفاجئوش باللي بروجي اللي عندي برشا دي بروجي حتى اللي مسكرين معناتها يقعدوا ديما موجودين في توين سبيس. فوالا حلو twinspace.etwinique.net. جوست انا هوني باش نكمل البريزونطاسيون ومن بعد نجاوب على لي كيستيون الكل نتاعكم. نرجع انا نعمل فوالا teachers can export the logins and passwords of their pupils to an Excel file. هذه ديجا وريتها لكم. ومن بعد لنا تنجم تحط تنجم تعطي لو رول تاع élève administrateur للبروجي اللي هو معناتها للبروجي اللي انت فيه. وهكايا pupil administrators يجموا يصنعوا دي باج دي فوروم دي ثريد. معناتها هوني pupil administrator تخش عليه ان enseignant. معناتها اذا كان انت تنجم تعمل موتيفاسيون ولا تخلق موتيفاسيون في القسم من نوع اخر تنجم تحط ان élève تكافئو تعطيه تقول له انت راك الليدر تاع صحابك انت الادمينستراتور دو بروجي.
انت l'administrateur مش du projet, انت l'administrateur, انت pupil administrator, donc tu as le droit pour de créer des pages, des forums, des threads, etc. عايدة ما عندكش ليميت في النومبر دي زيليف قد ما تحب. فوالا هذه هي البارتي الاولى نتاع توين سبيس مانجمنت settings and participants. دونك باش نتعدل لنا التوين سبيس كونتنت. دونك هوني احنا شفنا توا كومون معناتها تعمل ميزاجور للبروفيل نتاعك، تعمل معناتها ايدونتيتي نيميريك ليك انت في التوين سبيس، تحط ايماج ليك انت، فوتو ليك انت، وتحط ديسكريبسيون ليك في التوين سبيس، وهكا تقعد لك بوغ لي توين سبيس الكل دو فو بروجي. من بعد شفنا كومون اجوتي، كومون انسيري دي ممبر اللي هما معناتها اغلبيه لي ممبر اللي تستحقهم هما لي زاليف. بون اذا استحقيت دي فيزيتور، ان كونت فيزيتور جوستمون، تنجم تصنع كونت فيزيتور كيما قلت لكم للسيد المدير ولا السيد المتفقد ولا الكونسيي كيما الساعه قال سي حسين ولا مدام احلام. فوالا دونك باش نتعداو توا للمهم اكثر هو كومون جيري فوتر توين سبيس. دونك لنا عندي هوني كومون انسيري دي زيماج، دي فيديو اي دي فيشي. دونك عندي البروجي نتاعي هذايا البروجي متكون من باج، ايماج، فيديو، فما زاده فيشي. والتوين سبيس نتاعي لنا كي نهبط نلقى بون هوني سامحوني باش نبدلو ان فرونسي. فوالا لنا باش نلقى سال دو بروف. سال دو بروف هذيا ما تظهرش لي زيليف، كاين لينا حنا، دونك نجمو نحكيو فيها احنا ونكومونيكيو، نعملو كومونيكاسيون بيناتنا، ما نكومونيكيوش بار ميل ولا بار ميسنجر، مي كومونيكيو في السال دو بروف. ما تنساوش انتم عندكم تو دو بروغريسيون البرا من معناتها في الاي توينينغ لايف. دونك قد ما تدخل على البلاتفورم وقد ما تكتب وقد ما تهبط وقد ما تشارك في دي لايف ايفنت، دونك باش يتزاد لك تو دو بروغريسيون. به دونك عندنا هوني ايماج، فما دو بوسيبيليتي داجوتي دي زيماج. باش نرجع هنا لنا هذه كملنا منها سي. Donc, les images. Comment créer une image? Donc, comment insérer une image? Donc, you can create your own album in which you upload your suitable photos for the project, and you can put your image on the project journal or pages or forums. Donc, لنا كيفاش نسيري une image. Donc, لنا عندك deux possibilités. يا اما تكليكي على ماتيريال والا تكليكي على ajouter image. من بعد لنا باش يقول لك كري ان البوم. دونك ماذا بيك تصنع ان البوم باسمك ولا باسم الكوليج ولا باسم المدرسه ولا باسم الليسي اللي انت فيه، ليتابليسمون اللي انت فيه، وتحط فيه لي زيماج نتاعك هكاك تبدا منظمه. بون هوني لي زيماج ما لازمهمش يفوتوا 2 ميجا اوكتي، ولي زيكستونسيون دي زيماج ينجموا يكونوا جي بي جي، جي بيج، بي ان جي، اي جي. وبالطبيعه انت اذا كنت تحب تحط دي زيماج في التوين سبيس في لي باج ولا في البروجي جورنال دو بروجي، دونك لازمك تنسرين في البوم من قبل باش تنجم تنتقلين في لي باج ولا في الفوروم ولا في الجورنال دو بروجي. معناتها لنا نعطيك اكزامبل. دونك اجوتي une image. دونك هذه الايماج كما قلت لكم فما ايماج، فيديو، فيشي. دونك ماذا بيك تصنع انت تعمل كري ان البوم ديماج، تحط فيه اسم الكوليج ولا اسم ليتابليسمون تاعك، تعمل سوفغاردي. كيما مثلا هوني كي تشوفوا فما شكون يصنع باسمه، فما شكون يصنع باسم الكوليج. مثلا ناخذوا سي انيس. دونك انيس العموري حط لي زيماج نتاعو تاع البروجي في الفولدر نتاعو.
ديما خمموا اللي انتم خمموا في اللابيل دو كاليتي. دونك لازم ديما الخدمه نتاعكم تكون منظمه، باش نهار اللي باش تعمل رومبليساج دو فورمولير دو لابيل دو كاليتي، اهم حاجه في الفورمولير هما لي ليان اللي خدمتهم. دونك انت ماذا بيك تكون لي زيماج نتاعك الكل في دوسي باسمك، مش تحطهم اون بوبليك البرا. دونك هذيا بالنسبه لي زيماج. لا محمد علي، لا ما فماش نوتيفيكاسيون للفونداتور. راهو شو محمد علي لو بروجي ما بعضنا الكل ما هواش نتاع الفونداتور. راهو الفونداتور جوست إلا كريي لو بروجي، اما راهو لو بروجي ما ينجح كان بالناس الكل اللي فيه. فهمت معناتها ما عندوش مزيه الفونداتور كي يصنع البروجي ولا بالعكس هما لي بارتنير الكل هما اللي يحققوا نجاح البروجي هذيك. مع انا مثلا كي انيس يزيد حاجه ما تجينيش نوتيفيكاسيون، معناتها انا جوست ندخل ونكونسلتي ونشوف هكا. شنو انيس comment ajouter mon lycée aux listes des lycées dans le projet Every Child an Artist؟ attends نجاوبك من بعد انيس، انا ما فهمتش الكيستيون هذه. به دونك هذه بالنسبه comment ajouter une image. donc comment insérer une vidéo. كيما شفتوا هوني باش نشوفوا comment insérer une vidéo، comment charger un fichier. عندنا la notion du embed code يعني le code source، وبعد باش نشوفوا لي باج اللي هي بالنسبه لي اهم حاجه، خاطر راهو غير كيفي انك تحط في الجورنال دو بروجي. برشا دي زيتونور يحطوا كان في الجورنال دو بروجي، لا راهو غير كيفي لازمك تحط في توين سبيس. سينو باش يولي الفونداتور يدور بشويه بشويه في الجورنال دو بروجي وباش يحط الخدمه بتاعكم. دونك باش تصعب على الفونداتور. به لأن باش نبدا في لي فيديو. دونك هوني حطيت انا فيديوز gives life to your twin space. دونك يبدا ياسر مزيان كي تبدا تحط فيديو في البروجي نتاعك. لأن you can upload your videos on materials والا or you can integrate them into pages forum or project journal. معناتها كي تحط انت فيديو هوني فما دو ميثود، مش كيما لي زيماج لازمك تحط لي زيماج نتاعك. هوني لا، هوني لي فيديو تنجم ما تحطهمش، لا تنجم ما تصنعش دوسي وما تحطش فيديو نتاعك، خاطر كل فيديو باش تنسيريها في البروجي عندها كود سورس. دونك يكفي انك تحط الكود سورس نتاعك في توين سبيس، معناتها في الجورنال دو بروجي والا في الباج ولا في الفورم. دونك وتظهر الفيديو. تون نوريكم الكود سورس بعد جوست نشوفوا ليتاب الاولى. دونك انا باش نصنع دوسيي باش نحط فيه لي فيديو نتاعي. ليتاب الاولى اني ما نعرفش انا نوسيون دو كود سورس، انا باش نعمل كيما لي زيماج باش نحط الفيديو نتاعي. دونك هوني نكليكي على اجوتي فيديو، نمشي للادريس دو لا فيديو، نعملها كوبي وبعد نحطها في نحطها في معناتها في الدوسي نتاعي. انا باش نوريك اكزومبل. عندي فيديو هني شفتوا هوني ديجا ما فماش برشا راهو دي دوسيي. به باش ناخذ كوليج محمود محفوظ. هذوما لي فيديو تاع كوليج محمد محفوظ. مثلا انا باش نزيد فيديو اش نعمل لنا، نمشي لليوتيوب ناخذ فيديو ونكوبي اليو ار ال نتاعها هوني. بون هوني تنجم تنسالي من اليوتيوب والا من الفيميو والا من ديلي موشن. دونك عندك 3 معناتها 3 ليان تنجم تنسالي منهم. دونك لنا باش نوريك الاكزامبل. جست جي اريتي لو بارتاج جست حبيت نشوف قداش عندنا من بارتيسيبون. دونك عندنا 23 بارتيسيبون زادوا معنا. الوغ هوني باش
جست باش نحل لنا اليوتيوب. جست جو في به باش نرجع أنا توا لنا باش نرجع للبارتاج ديكران. فوالا دونك هذه الشين يوتيوب نتاعي. باش نحط الفيديو مثلا هذيا، باش نحط الفيديو هذيا. به نعمل بوطون دروا كوبيي لادريس دو لien، نمشي للتوين سبيس نتاعي. يعني انا صنعت دوسيي، دخلت انا ديجا للدوسيي نتاع كوليج محفوظ. ونحط لنا كونترول في، وبعد نكليكي على هذه. واضحه. دونك باش تزيد الفيديو نتاعي في الدوسيي نتاع كوليج محفوظ. كما قلت لكم لي فيديو اللي تنجموا تنساليوهم من اليوتيوب والا من الفيميو والا من ديلي موشن. دونك باش نعمل انيلي، باش نشوف عندك فيديو في الاورديناتور، ماذا بيك تحطها في الشين يوتيوب نتاعك. ما تنجمش تجوتي. شفت هوني عايده، شفت لان قالك يوتيوب فيميو ديلي موشن، ما قالكش يور كمبيوتر. وي لا فيديو لازم تكون، راني نعاود، فيديو لازم تكون من يوتيوب والا من فيميو والا من ديلي موشن. فوالا كي حلو ديجا جاوبتكم. فوالا به ماذا بيكم تصنعوا دي شين يوتيوب. مادام عندك كونت جيميل دونك عندك راك شين يوتيوب، سي تري فاسيل. الوغ نرجع انا هوني للتوينز، نرجع لنا. دونك كيما حطيت لكم لنا نكوبي اليو ار ال من هوني، ولا نعمل بوطون دروا كوبي لادريس، ومن بعد نمشي للدوسيي نتاعي نعمل له كولي. هذا كيفاش نحط الفيديو في التوين سبيس. به من بعد كومون توا شارجي دي فيشي. مثلا عايده انت عندك وورد، دوكيمون وورد والا دوكيمون باوربوينت، تلامتك صنعوا لك دي باوربوينت على الافري تشايلد ارتست. دونك الباوربوينت كي تنجم تنسيريه من الاورديناتور، تاخذها من الاورديناتور. دونك هوني you are able to insert various types of files, text presentation, spreadsheet معناتها دي فيشي اكسل والا دي فيشي كومبريسي. دونك يجي ما يكونش لا وورد لا باوربوينت ولا اكسل، يجي يكون مثلا هوني تنجم تحط بي دي اف زادا مثلا يجي يكون مثلا اس دبليو اس ولا اي فيشي من نوع اخر. دونك هوني ولا تنجم تكمبريسي فيديو. دونك هوني تنجم تكمبريسي فيديو، لكن هوني ماكسيموم 20 ميجا اوكتي اسافوار. معناتها الفيديو صعيب باش تلقى 20 ميجا اوكتي، باش تلقى اكثر. دونك هوني تنجم ماذا بيك تصنع دوسيي تابلودي فيه لي فيشي تاعك، وبعد تنجم تنتجرين في لي باج والا في الفوروم والا في الجورنال دو بروجي. دونك كيفاش هوني كيف يا اما تكليكي على بون هوني لازمك تكليكي على ماتيريال، ما عندناش خاطر ما عندناش ان لين ديريكت يمشي لك الفيشي. دونك لازمك تكليكي على ماتيريال ومن بعد تصنع ان دوسيي وتعمل upload your file that you will be visible to all the members of the twin space. نمشي مثلا هوني، نمشي الفيشي لأن تحط تصنع دوسيي، كري ان دوسيي باسم الكوليج والا باسمك انت، وتحط وبعد كي تعمل تيليشارجي الفيشي. تعمل تيليشارجي الفيشي باش يجيك باركوري. تختار الفيشي نتاعك، ديما حط في بالك الفيشي ما لازموش يفوت 20 ما لازموش يفوت 20 ميجا اوكتي. اي تنجم تحط فيشي اس دبليو اف نورا مي يبدا كومبريسي. اوكا هوني عايده شفت تنجم تحط فيديو اوكي ام بي 4. هذه ما لازم تشوف التاي نتاعها.
ننصحك أنك اسمع شين يوتيوب وحط لي فيديو نتاعك على شين يوتيوب. باهي، نرجع أنا هوني للتوين سبيس، نرجع للبرينتي نتاعي. دونك هذايا كومون انسيغي ان فيشي. شفنا توا كومون انسيغي اون ايماج، كومون انسيغي اون فيديو، كومون انسيغي بلوتو نعملو ابلودينغ فايلز من الاورديناتور نتاعك باش تحطو على التوين سبيس دو فوتر بروجي. تو باش نتعداو أهم حاجة. سامحوني هوني أنا في بالي حطيت 20-30 مينوت، معناتها 8:30 نبداو نوصلو 9:30. إيمان مش مشكل. منى، أول حاجة هابي بيرثداي، باش نغني لك من بعد هابي بيرثداي بصوتي أنا مريضة راهو. شو اسمه، حبيت نقول لك جوست بعد 24 ساعة باش يعيشك، باش تتسجل راهي اللايف ايفنت كاملة، معناتها ما يفوتك حتى شيء. بعد 24 ساعة تتسجل لك تعرف أنت ديجا فما ليا تتحط في الفايلز و وتجم كأنك حضرت معنا، وديجا أنت ماكش مؤخر، أنت ديجا وصلت في أحسن إيتاب اللي هي الإمبيد كود، الكود سورس. خاطر نعرف أنا لا بلوبار فيكم يعرفوا ينسيريو دي زيماج دي فيديو، حتى كي ما نعرفش نسيري دي زيماج دي فيديو دي فيشي تري فاسيل، مش صعيبة. توا كيفاش باش نسيري الكود سورس، ان كود سورس في البروجي. واش معناتها ان كود سورس؟ دونك هوني لازمك تمشي للسيت اللي عندك فيه كود سورس. تنجم تكون شين يوتيوب، في الشين يوتيوب نلقى هوني شين يوتيوب، في الشين يوتيوب نلقى كود سورس. دونك هوني لازمني ندخل. فوالا، هذه انتجري، شفتوها؟ هذا الكود سورس. انا مانيش نحط الفيديو، باش ناخذ كيزو، خاطر برشا جماعه صنعوا دي فيديو بالكيزو. به في الكيزو عندي كود سورس لنا انسيري بلوج. شفتوها انسيري بلوج؟ برشا صوت، صوت برشا صوت، يصير شيء بويسكو انيفرسير ايمان، فرصه باش نسمع اغنيه مزيان. به لنا انسيري بلوج، باش ناخذ الكود هذا باش نعملو كوبي. فما كود HTML عملت له كوبي، كود HTML. الوغ نجي لنا في الكود سورس نتاعي، مثلا نرجع لنا في لاكاي كيما حاطة هوني فاطمة. شفتوا فاطمة كيفاش حالتها الديريكتر؟ كيما هوني فطوم زاد، كيما فطوم كيما انا حاطة هوني الفيديو، كيما هوني حاطة زاد ضحى، هوني انيس مثلا. انيس حط ديريكت لليا، مش حتى اليا راك عملت له كوبي كولي. انا كي نحط هوني السوري ما فماش يد، لازم تولي في شكل يد باش أموا نمشي انا للكيزوا. سينو ترست لي نعمل له كوبي نحلو في تاب جديده، في اونكلي جديده. انت انيس كيفاش يجيك كيما فاطمه هكا؟ الو تجي لنا مثلا ماش انا نمشي ناخذ الكود سورس نتاعك انيس، كونترول سي. فوالا هذا الكود سورس نتاعك انيس، باش نعمل له كونترول سي. شفتوا تبدا الكود سورس هو كي يبدا سوبيريور انفيريور، ويبدا في كلمه فيها اي فريم، معناتها ان لونغاج دو باليزاج. ديجا تلقاو هوني لو ليان
SRC يعني source. وهوني لو ليان دو الاوتبوت نتاعك معناتها معناتها الفيديو اللي انت صنعتها باللوجيسيال هكايا كيزوا والا انيموتو والا بريتي والا فوتون والا اللي هو فضلات. هوني تلقى كلمه امباد. شفتوا امباد يعني كود سورس. لنا باش نكوبي الكود سورس نتاع الكيزوا نتاع النيس، باش نجيلو هوني باش نعمل كونترول في، باش نقول راهي خدمة أنيس، خاطر أنا باش نحطها باسمي أنا. دونك باش نحط لنا، باش ناخد هادي هكا كونترول سي، نرجع لنا نحطها قبل الإفريم كنترول في، نعمل انفوي. با فوالا هذه ظهرت خدمة أنيس محلولة على توين سبيس، محلولة على لو جورنال دو بروجي. برافو أنيسة، أنا ديجا شفتها في البروجي. très bien. Decorating the space through students' eyes. به السهير أي عندك حق البريتزي. دقيقة جوست نرمي الشارجور في الكوفون. السهيرة البريتزي جديد توا الفيرسيون جديدة اللي تحلت في البريتزي ما نجمش نعمل كود سورس. أنا ديجا جربتها وما نجمتش. أتوا نحاول ديك نلقى سوليسيون نقولك عليها سهير. أنا بيدي حتى أنا ما نجمتش نانتيغري لو كود سورس دو بريتزي الفيرسيون جديدة. الفيرسيون القديمة سي بون مريقل فيها انتيغري كود سورس. تري بيان فاطمة، أعطينا بربي يعطينا السوليسيون. أنت صنعت بريتزي بال أوه إيمان قالت لك سي كوا فاطمة ما نعمل لنا لايف ايفنت المرة الجاية على كومون انتيغري لو كود سورس بريتزي مريقل. مانا خدمتها بالسوا، خدمتها أنت بالسوا نورا ومشيت لك سي بون. به جوست أنا نكمل الترتيب تاع الكود سورس وبعد نشوفوا كيفاش. به دونك هكايا حطيت الكود سورس دو كيزو نتاع انيس في التوين في الجورنال دو بروجي. نرجع لنا اوكي كاش معناتها لو كود سورس. به لنا زادا كومون انسيري كود سورس في الباج نتاعك. به عندي هوني راني قلت لكم انا غير كافي راهو باش تحطوا الخدمه نتاعكم في الجورنال دو بروجي. راهو الخدمه كي تحطها في الجورنال دو بروجي جوست فيزيبيليتي لي بارتنير. انت كي مش تشارك في اللابيل دو كاليتي كيفاش باش تعطيهم اللين تاع الخدمه نتاعك؟ كيف معناتها هوني لازم تعطيهم لي لين دي باج. شنو هما لي باج اللي انت شاركت فيهم؟ مثلا انت شاركت باش ندخل انا على لي باج. مثلا انت شاركت في بريزنتينغ تيشرز اند بيبلز، ما شاركتش في البروجيكت لوجو خاطر دخلت مؤخر. شاركت في اور سكولز، انا ما شاركتش في اور تون ثرو ستودنتس ارت اتسيتيرا. دونك انت باش تحط لي ليان في اللابيل دو كاليتي. لي ليان كي باش يدخلوا ليكيب ايفالياتور باش يشوفوا الخدمه نتاعك، باش يدخلوا على لي باج على لي ليان اللي عطيتهم باش يشوفوا الخدمه نتاعك في لي باج. وما تبيها تكون الخدمه دون مانيير كولابوراتيف. ندخل انا مثلا لنا شنية هي الكيزوة متاع انيس تحكي على space through students eyes. انت في بالي decorating our classroom. اشوفها دقيقة. has come just as long as you stand by me. So darling, stand by me. خير يا أنيسة. Oh, stand by me. Oh, stand. جينيال واو. Stand by me. الغنية Stand by me. If the sky that we look upon. دونك هذه decorating our classroom. نمشي لهوني الاكسترا activities.
هذوما لي باج. لي باج هذوما وين حطيتها أنا؟ decorating activity collaborative activity. كل تيم فيه دي باج. تقول لي انت شكون صنعهم لي باج؟ بون لي باج اون برانسيب لي فونداتور يصنعوهم، ولي سو باج زاد لي فونداتور يصنعوهم. كيفاش نصنع باج؟ راك نشوف في البارتي اخر بارتي من اللايف ايفنت هذايا من الويبينار، تشوفوا كومون كريي اون باج اون سو باج. خاطر تنجم انت تستحق تصنع اون باج، خاطر تنجم مثلا خدمت خدمه ما لقيتش وين تحطها، تصنع باج ولا تصنع سو باج في اكتيفيتي وتحط الخدمه نتاعك. كيفاش باش نحط الخدمه نتاعي؟ دونك لنا خليني هي ديكوريتينغ اور كلاسروم. تري بيان. مثلا لنا هذوما دي زيماج. باش نعمل موديفيي لا باج، باش نحط توا احنا اش قاعدين نعمل، باش نحط الكود سورس في باج. الكود سورس في الباج ما تجيش تعمل كوبيي لنا، تجي تعمل كولي. انتو سامحوني. نرجع هنا الكود سورس هذايا الكود سورس، كنترول سي يعني كوبيي. ما نجيش هوني ونعمل له كولي، لا، لازمني نكليكي على سورس. في السورس لنا لازمني نحط الكيرسور في المكان المناسب، مثلا هوني المكان المناسب نتاع الفيديو باش نسيها لنا، ونعمل كنترول في. نعاود توا نكليكي على السورس باش نشوف الخدمه نتاعي تحطت ولا لا. نستنى شويه. برانسيب باش تتحط، شبيها ما تحطتش. انا في بالي عملت كوبي صحيحه للفريم مريقله. باش نعمل سوفكاردي ونشوف. فوالا دونك عملت سوفكاردي. هذه الكيزو نتاعي تحطت، ماهوش ليان معناتها انا كي نحط صوغي ماهيش ليان، سي ان كود سورس تحطت ديريكت في الباج. دونك كيفاش عملت؟ جوست عملت موديفي لا باج، كليكيت على الكود سورس لنا على لو بوطون سورس هذايا، انسيريت وجي انسيري لو كود سورس لنا في المكان المناسب، حطيت الكورسور في المكان المناسب وعملت كولي. باهي شنو هما لي سيت ويب اللي تلقى فيهم دي كود سورس؟ الكيزو، البادلت، منتيماتر، بوتون، شنو زيد انيموتو، سوي. هذوما اللي نستحضرهم توا انا. ايواش المايند مابينغ معناتها كيما الكوكل يصنعوا دي كارت اوريستيك. لي سيت اللي يصنعوا دي كارت اوريستيك ديريكت يعطيك كود سورس. دونك هذا اللي نستحضر توا. ايواش الايشو زادا اللي يصنعوا دي زيبوك، وبالطبيعة لي فيديو اللي موجودين في ديلي موشن والا في الفيميو والا في اليوتيوب عندهم دي كود سورس. معناتها هوني سي با اوبليغاتوار باش تصنع انت. باش نعمل انا سوفكاردي لنا. سي با اوبليغاتوار باش تمشي للدوكيومون ولا ماتيريال وتحط فيديو نتاعك. دونك جوست انك تاخذ الكود سورس من الفيديو وتحطها في الباج نتاعك. باش نرجع لنا للبريزي. دونك هذا créer, comment insérer un code source. Donc, créer une nouvelle page ou elle dans une page existante. Cliquez sur le bouton source, coller le code source, cliquez sur source pour voir le contenu ou elle
بارابور الساعه ما حبش تظهر لنا بتاتر الكونيكسيون، اما راهو برانسيب تصنع تكليكي على لو بوتون سورس تظهر لك ديريكت. بدلات وين تلقى الكود سورس. الكيزوا به استنى، الكيزوا سي يصنع دي سي ان سيت تصنع به فيديو ensemble de photos avec un modèle حاضر باش. سي تري فاسيل يا ايمان، سامبل على الاخر. اكسترا اكتيفيتيز انيسه باهي اوكي تو نبدلها، تو نبدلها انيس. باهي عايده الكود سورس نتاع البادلات. باهي هذه البادلات. مثلا every child is an artist. هذه البادلات نتاعك، تكليكي على بارتاجي، فما بارتاجي اكسبورتي، هي انتيغري دون فوتر بلوغ او فوتر سيت. شفتوا كي تلقاو سوبيريور انفيريور هيك راهو كود سورس. كي تلقى كلمه انتيغري هيك راهو كود سورس. كي تلقى اي فريم راهو كود سورس. والا كي تلقى يقول لك انسيري دون لو بلوك هيك كود سورس. بون هوني ما تبداش بالاي فريم، هوني تبدا بهيك سوبيريور ديف كلاس اتسيتيرا. دونك لنا تعمل له كوبي وتمشي للبقعه اللي باش تحطها فيها تعمل له كولي هكا. دونك تجيك حاضره باش محلوله في في التوين سبيس نتاعك. هذايا هكا يا عايده، انا في بالي جاوبتك على الكيستيون. où je dois mettre un président des drapeaux des partenaires. أعطونا نجاوبك سهيل. هذايا بالنسبة لإيفري تشايلد أن أرتست. أي نورا أنيموتو في كود سورس. تري بيان. ألوغ هذا إمبات كود. تو باش نتعداو للكرياسيون دو باج. دونك كونيش حطيت أنا قلت لكم with pages your project will be well organized. All the materials will be integrated on pages to obtain a coherent context. دونك لنا لازمني نصنع باج، سينو اذا كان دخلت في بروجي منظم وكل تلقى لي باج نتاعك معناتها حاضرين باش جوست لازمك تعرف وين باش تحط خدمتك. ديجا شفتوا هاد الساعه انيس قال لي ايمان راهو ما هوش في الديكوريتنج او الكراسيون. شو انيس انا باش نحيها لنا هذه باش ما ننساش. فوالا سوفغاردي. بعد اوكا اريس انا وريتك كيفاش تحطه. عندي امشي للباج اللي باش تحط فيها شكوا اكسترا اكتيفيتي، قلت الاكسترا اكتيفيتيز وحط الكيزو نتاعك. دونك كيف كان باهي. اذا كان انت خدمت خدمه وما لقيتش وين تحطها والا البروجي اللي دخلت فيه معناتها لي فونداتور ما صنعوش لي باج، ما نحبش نقول لكم يفو مي ما فماش معناتها لي باج اللي الكل نتاع لي زاكتيفيتي الكل. دونك والا انت فونداتور دو بروجي باش تصنع دي باج كيفاش. دونك نمشي لكرييت بيج ولا كريي اون باج والا نمشي للونغلي باج، نختار تيتر للباج نتاعي. من بعد كي نصنع اون باج مثلا انا هوني صنعت بروجيكت بلاني باش فما 3 بوطون. who can see this page, who can edit this page, revision. دونك who can see this page شكون باش يشوف الباج هذي. دونك تنجم تحطها على فما برشا واحد كيسمعوا باج جيم درافت. دونك نقولكم عليه who can edit this page شكون يجم يعمل ميزاجور دو سيت باج. وريفيجن يعني الباج هذيا معناتها شكون اول معناتها التايم لاين نتاعها. فوالا التايم لاين نتاعها بشويه معناتها شكون كل واحد وقتاش حط البوبليكاسيون تاعو حسب الوقت، خاطر الباج ماكش باش تحط فيها وحدك
راهو يعني مالا كيفاش خدمة كولابوراتيف. الباج مثلا هوني بروجيكت بلانينغ، لا بروجيكت بلانينغ باش نحط وحدي. مثلا أنا بروجيكت لوجو، باهي في البروجيكت لوجو هذيا والله فما لوجو جديد ما شفتوش أنا هذا، باهي سميح في البروجيكت لوجو شفته هوني، شفت أنيس هذيا. بعد أنيس عندك برشا خدمة أنيس جو. باهي هوني مثلا فما برشا دي زيتونور حطوا الخدمة معناتها، مش كان يصنع الباج باش يحط الخدمة جماعة الكل. باهي نرجع أنا للباج. ما قلنا باش تعمل باج كريي، لأن شفت هوني فما كريي اون باج باش تصنع باج. باهي في الباج هذيا كيف باش تصنعها، باش نكليكي على موديفي باش نوريكم لي بوطون اللي جاو الساعة. فوالا باهي باش نعطي عنوان للباج نتاعي، عنوان مناسب كي بو فوار سيت باج. Tout le monde sur internet membre de TwinSpace juste moi et administrateur. شو par défaut راهي juste moi administrateur، هيك علاش راهي تجيك كلمة درافت يعني برويون. دونك هوني كي تجيك برويون ما يرى حد، يرى كان انت وليز ادمينستراتور. شمعناتها ادمينستراتور؟ يعني لي فونداتور ولا فماشي ان انسينيون ادمينستراتور ولا فماشي اليف ادمينستراتور، هاكم هكا اللي يجمو يشوفوها. دونك انت هون لازمك تثبت ترجعها مومبر دو توين سبيس. سينو اذا كان الباج تحبها بوبليك سور انترنت باش تعطي ليان مثلا لحد معين، بالطبيعه اذا كان الباج فيها تصاور كلام لازم عندك اكور خاطر باش تولي بوبليك على الانترنت. دونك تنجم تحطها بوبليك وتعطي ليان يولي اي واحد يجم يشوفها اذا كان عطيتو ليان. سينو ما تحبهاش بوبليك تنجم تحطها مومبر دو توين سبيس، ما راحت كان لي مومبر دو توين سبيس. دونك كي بو موديفيي سيت باج؟ administrateur, élève administrateur, élève enseignant visiteur. دونك لنا انا مثلا حاطه administrateur et enseignant، نجم نحط élève administrateur، نجم نزيد élève، نجم زاده لي فيزيتور نحطهم معناتها en tant que collaborateur modificateur de la page. انا ما ننصحكمش باش تحطوا فيزيتور يبدلكم في الباج، جوست les administrateurs et les enseignants اللي موجودين في الباج. بليتو في البروجي ريفيزيون هذا يعطيك كل واحد كيفاش حط الخدمه نتاعو. شفتو محلاها حلوه هذه. باهي باش نعمل سوفكاردي نرجع لنا. هو هوني في الباج شفنا احنا امبات كود يعني لو كود سورس، لكن هوني نجم نسالي دي ليان، نجم نسالي دي زيماج دي فيديو دي فيشي، والا نجم نحط دي تكست ونعملو ميزون فون. الوغ باش نرجع للتوين سبيس نتاعي. الوقت تبارك الله وفاء، ما راهو باش نزيدو شويه سامحوني، باش نزيدو 15 مينوت في الوقت. به لنا عندي ان ليان نجم نسالي ليان كيما نجم نسالي ماتيريال. دونك باش ناخذ فوالا ناخذ الليان هذايا سي ان ليان. فوالا باش نعمل موديفي لا باج باش نشوفو بروجيكت ايمز. انا حطيت تكست سميت كتبته aims of the project. بدلت عملت له ميزون فون. دونك تعرفوا كلنا نعرفوا نعملوا ميزون فون تري فاسيل. لأن حطيته في شكل اليوم هذايا. كيفاش؟ دونك سيليكسيونيت aims of the project وكليكيت على البوطون هذايا اليوم. شفتوا هوني اليا شنو هو البريتي، معناتها اللي باش يدخل الباج كي باش يكليكي على aims of the project مش تحلو بريتي سي تانيا. باش نجرب قدامكم. دونك هذايا البريتي اللي
معناتها اداني باج اخرى، اداني السيت اخر، اداني اليو ار ال اخرى. باش نرجع يا جماعه. انا حالي عملت له بوتون دروا اوفري دون ان نوفيل اونغلي ما ميسالش. والله لا حب يرجع شو صحيح باش يوريهولكم به. ليماج هذيا توا كيفاش انا حطيت ليماج هذي. دونك كليكيت، حطيت الكورسور لنا، بعد حطيت الكورسور في المكان اللي نحب تنسالي فيه ليماج، فهمتوني. من بعد كليكيت على هذايا ماتيريال، دونك باش يحلي الماتيريال نتاعي لي دوكيومون ايماج فيديو ولا فيشي. دونك ندخل للدوسي نتاعي نختار لي زيماج نتاعي. دونك اخترت ليماج نتاعي من الدوسي. به عندي بليزيور ايماج نجم ننظمهم في شكل تابلو. نسالي ان تابلو نومبر دو كولون اي نومبر دو لينيا. apparemment la connexion. Voilà, on cliquer. Voilà. Donc, il y a un tableau, nombre de lignes et nombre de colonnes. Largeur Z de la cellule de chaque cellule de colonne. De chaque cellule du tableau. هذا هو بالنسبة للباج. دونك عندنا تابلو، لien, ajouter matériel والا لو كود سورس. ديجا وريتهولكم انا لو كود سورس. تكليكي على السورس نتاعك. هوني ما عنديش انا سورس، بون هوني تقول لي ياهو عندك سورس. هذايا سي اوتوماتيكمون هو يحطه، مش انا حطيته. هذايا حطه هو، معناتها معناتها ديريكت تحط. كي انا كليكيت على كي كتبت ايمز اوف ذا بروجيكت وكليكيت على هذيا باش زادت اللين والتصويره. دونك هذا محدد نزيدو. مثلا انا عندي كود سورس نحب نحطه من بعد التصويره، نحط الكورسور في المكان المناسب ونختار الكود سورس ونعمل له كوبي كولي. دونك هذا بالنسبه للي باج. الوقت تبارك الله في ساعه تعدى. دونك مازالت بارتي هي الفورم. في بالي مازالت كان بارتي فورم. فوالا قبل ما نوصل اللايف ايفنت فما حاجه تري امبورطونت هي شونجي لوردر. فما برشا وحيد يصنعوا دي باج، مثلا فما برشا دي زيتونات زادوا جدد لنا. يصنع باج نتاع السكول نتاعو، يصنعها وينسى باش يحطها في السوباج. خاطر انت كي تعمل كريي اون باج، شفتوني نزلت على كريي اون باج، كريي اون سوباج. تنجم تصنع اون سوباج. كي تصنع اون باج تجي وحدها، كي تكريي سوباج باش تجي تحت اون باج. تحت شنو تحبها؟ تحت اور سكولز، تحت سكولز بيج، تحت لايف ايفنت. مثلا انا اللايف ايفنت كي نسمع لايف ايفنت على افري تشايزنرز نحطو تحت لايف ايفنت، ما قعدتش كل مره وحده باج وحدها. خاطر انا عامله باج بور لي لايف ايفنت دو بروجي، في وسطهم لي لايف ايفنت الكل اللي عملتها من اول البروجي حتى الاخر البروجي. به دونك غلطت انا، صنعت باج ونسيت ما حطيتهاش في شكل سوباج. اش نعمل؟ سهل ياسر، نبدل الاوردر. نجي لهوني شونجي لوردر ونهزها كيما قاعده نهز في هذه. هاي نهزها نحطها وين نحب انا نحب السكور نتاعي الاولى نحطها موجود الثاني. ومن بعد ما نكمل نقعدش نتفرج عاد، نهبط اللوطه نعمل سوفغاردي. ما تعملش سوفغاردي شي مساء. فوالا غلطت انا، فما باج صنعتها وغلطت فيها. ما تتفسخش راهو باج، ما تتفسخش. مثلا الباج هذه غلطت، نحب نفسخها، ما تنجمش تفسخها، تنجم ترشيفيها. ارشيفي لا باج تولي ما تظهرش في ليست دي باج، تولي انفيزيبل، لكن ما تنجمش تعملها ديليت. كي نجي نشوف انا عندي راني دي باج عملت لهم ارشيفاج، تلقى لنا مثلا
فما مثلا كوليج فما دي باج فوالا فما برشا دي باج ارشيفي منا فما دي برشا دي باج ارشيفي معناتها اتو مومون نجم نرجعها اتو مومون نجم نرجعها ماهماش سوبريمي لكن انفيزيبل ما يقلقونيش لا دونك الحاجه اللي مازالت هي الفورم مازلنا ما شفناهاش والاون ديريكت دونك هذه زوز حوايج ان شاء الله المره الجايه نعمل لايف ايفنت اخرى نزيد نوضح لكم اكثر الامباد كود ولا حاجه دي كيستيون كيما تحبوا نتوما ونزيد نزيد نوضح لكم اكثر فورم خاطر الفورم راهي بارتي تري امبورطونت الفورم راهي بالحق عنصر مهم في الكولابوراسيون ولون ديريكت هي كيما اللايف ايفنت مي في وسط برين سبيس جست انا هوني باش ما تكونش الويبينار ممله خاطر من ساعه نحكي انا نحكي وحدي نحكي معناتها كان انا دونك حبيت نعمل كالعاده المنتيمتر هذايا دونك جماعه عاد بارك الله عليكم تعرفوا المنتيمتر دونك ندخلوا على www.manji.com نتابيو الكود هذايا ونستنى في لي كيستيون تاعكم حاب نجاوب على لي كيستيون تاعكم تحلوا اونجلي جديده تابيو www oui bien sûr Iman www.manti.com باش يطلب منك كود فوالا باش يطلب منك كود دونك اي باش نغني لكم انيس هاو لو طون اللي انتوما تابيو وتحطوا في لي كيستيون باش نغني لكم اي ايمان قداش عمرك ايمان انا ما نغني كيما ايمان تقول لنا قداش عمرها انا وقتها نغني لك باش نعمل لكم نعملوا هابي بيرثدي باش نغني انا 18 الله صل على ماشي في بالي 15 انا الله صل معناتها اكبر مني انت معناتها هابي بيرثدي تو يو بربي لا تضحكوا عليا هابي بيرثدي تو يو هابي بيرثدي هابي بيرثدي هابي بيرثدي تو يو عبالكم راهي مسجله في البلاتفورم هذيا باش نبارطاجيها على اليوتيوب أو على فكره راهو لي كيسيون سون انونيم معناتها تنجم تحط اسمك سينو تحب تحطهم انونيم سي بون ما يقلقش ميرسي مازلت عندنا حاجه اخرى بالمنتيمتر صغرونا باش نعملوها عايشك ايمان Hi, happy birthday to you, cha cha cha. Happy birthday to you, cha cha cha. Happy birthday to you, cha cha cha. Pour l'ajout des élèves, je peux faire une sélection des meilleurs, ou bien il faut ajouter tous les élèves. Vous êtes libre. تحب تجوتي les élèves الكل، تحب تجوتي partie من les élèves اللي يريحك، ما تحب. أما ماذا بيك راهو تجوتي quelques élèves باهي راهو في label de qualité. On peut changer l'ordre comme on peut supprimer une sous-page. Merci عايشك. أي نجمو نبدلو l'ordre لكن ماني قلت لك ما نجموش نسوبريميو une page ولا une sous-page نجمو نعملولها archivage. l'archivage معناتها باش نخبيها تولي invisible ما يقلقش راهو تتخبى ما يقلقش. احنا كنا نغلطوا انا بيتي قداش من مره نغلط في باج قداش من مره نكري تطلع دوبل يبقى نجم نعملها ارشيفاج فورم بور لي زيليف. احنا ديجا فتنا الوقت اون برينسيپ يكملوا 9:30 وهو ديجا تحب له مينيموم 15 مينوت الفورم دونك ان شاء الله توا نلانسي ان شاء الله لا سيمين دابري لايف ايفنت ولا ان شاء الله في الفاكونس لايف ايفنت اخر نركز لكم بالباهي على الفورم. Comment créer un sous-dossier? Famille sous-dossier. Comment créer un dossier? Famille sous-dossier. Créer un dossier. Ou que déjà tu trouves une image. تلقى dossier. Créer dossier. Tu cliques عليه. سامحوني أنا باش نشوف. Merci. بالنسبة لكريي un sous-dossier. باش ندخل لنا. باش ندخل الدوكيومون. créer un album d'image معناتها باش تصنع انت البوم باسمك انت ولا باسم الكوليج كيما تحب.
هكا كيف الفيديو هكاكا. نرجع أنا للمنتيمتر تاعي. فما كيستيون من حمدي حميدة، شفتوا أنا توا لا به. ميرسي حمدي، تري جونتي. ميرسي. عايشك أنيس. به نشوف ماشي كيستيون. عايشك اسكندر، عايش خويا يا ربي، عايشك. فما في اخرين باش نهبط. where can I add the workers in the same page? What does it mean? Where can I add the workers? شنو هو the workers? j'ai pas compris. In the same page, in the same project. where can I add the workers in the same project? انتي معناتها كل واحد باش يحط الخدمة نتاعو. انتي تاخذ الخدمة نتاع تلامذتك وتحطها. وين تحطها في عندك. والله هوني هو راهو عندك زوز بقايع لازم تحط الخدمة نتاعك فيها. في الجورنال دو بروجي بور فيزيبيليتي باش لي بارتنير ولي فونداتور يشوفوا الخدمة نتاعك في شنو قاعدة تخدم. ولازمك تحط دونك الاخرى يو شود تحط الخدمة نتاعك في الجورنال دو بروجي. وفي لي باج يو هاف تو نقولش يو ماست خاطر مي بون ماذا بيك خاطر الفونداتور راهو اذا كان انا عندي برشا خدمته في البروجي افري تشات اناليسيس برشا وحيد ما حطوش في لي باج حتى من لي بارتنير اوروبيان. دونك باش لازمني نقعد الباهي ونهبط انا بالجورنال دو بروجي بالكعبه ونرى وين باش نحطها في المكان المناسب. دونك لازمك تحط ماذا بيك تحط لي باج تحط الخدمه نتاعك في لي باج. في بالي مازالوا لي بارتيسيبون احنا ما حناش 12 خاطر هوني 12 هكا احنا في بالي 23. نهى دقيقه نهى عايشك حلومه نهى جوست عنا باش نعملوا نياج دو مو. لا شوف بيسكو نهى باش سيجي النوم انا تو باش نبدا سهريه نهى باهي ايفالواسيون. عايشك به. جوست هوني نحبكم تعطيوني بون انتوما حطيتولي ميرسي وكل جوست نحبكم تعطيوني في كلمه الويبينار بالنسبه معناتها اسكو سافا ولا لا اسكو فما معناتها استفاده من الويبينار هذايا. دونك جوست في كلمه كيف تعملوا www.manti.com فما كود الفوق 517705 كلمه ولا كلمتين تحط فيها الديسكريبسيون دو ويبينار. أيا باهي نهى خفت أنا حسابك مشيت لقيتك كتبت بون نوي. معرفتش اسكو فماشي دي كيستيون أخرين. you are the best إيمان عايشك. peut-on faire un projet national pour savoir comment gérer bien un projet. تنجم ما تاخدش لابيل دو كاليتي أوروبيان تاخد كان إن شاء الله إذا كان معناتها مطابق لمهارات القرن 21 تاخد لابيل دو كاليتي ناسيونال أما تاخدش لابيل دو كاليتي أوروبيان. تنجم تعمل ان بروجي ناسيونال. ميرسي. تنجم تعمل ان بروجي ناسيونال مع فونداتور تونيزيان من ليسي اخر من ايتابليسمون اخر مش من نفس ليتابليسمون. في بالي سي بون لي كيستيون. جوست هوني الويبينار في كلمه يعيشكم. لو كود هو نهى هو 517705. كونيكسيون
www.menti.com يا إيمان. www.menti.com. لا ما تعملش www.menti.com. Merci. Donc هذايا nuage de mots بالمنتيمتر. C'est bon إيمان. دونك احنا في الويبينار هذايا شفنا كومون نعمل ميزاجور للبروفيل نتاعي، comment ajouter des membres dans mon TwinSpace c'est mon projet. كي نقول mon projet راهو مش حتى كان انت ماكش فونداتور، راهو سي البروجي نتاعك انت. انا every child an artist سي لو بروجي دو تو لي بارتنير، ماهوش نتاعي انا، ماهوش نتاع الينا، الكل هما هو باش نجح، هو بيهم هما بيكم انتوما قاعد ينجح باللي بارتنير اللي فيه. به ميرسي. عرفتك، قلت مادام قلت لي وي جي سوي يعني مثل كان ايمان. وشفنا زادا comment insérer des images, des vidéos, des fichiers, comment insérer un code source, ou comment créer une page, une sous-page, changer l'ordre. وريتكم فيسا فيسا notion de lien, de code source dans une page. Donc dans une page لقيت باب دار إيمان très bien. دونك هذا grosso modo اللي شفناه اليوم عن طريق دي بريتسي حضرتهم باش تسهل لي عملية معناتها توصيل المعلومة لكم. وحبيت نعمل اون ايفالواسيون بالمنتيمتر، دو تيب ديفالواسيون اون اوتيليزون لوتي منتيمتر. ياسر طيارة استعملوها مع صغيراتكم، ياسر تحفون، تنجموا تستعملوه اون اوتيليزون لي سمارت فون كيما الكيزوا. المنتيمتر هذايا يجو لو رول دو بادليت، يجو لو رول دو كيزوا، يجو لو رول دو تاكسيدو اللي يصنع دي نواج دو مو برشا. يعني انا حتى في الفورماسيون اخر فورماسيون عملت بيه ايفالواسيون طيارة على الاخر تعينوها. علاش سهير؟ لا ما تصنعش سوباج. ما تصنعش. تو نرجع نشوفها ونقول لك وين تحطها. سي بون، سي بون حبيبة، سي بون. 13 participants. ثواني 16. فما دي كيستيون شوفوا. ميرسي. هذا ما يطلع كان نيس. ميرسي pour ce live event. Tout est clair. برافو سوريت. ميرسي عايشة. دونك سي بون هكايا. انا هوني باش نعمل دقيقة جوست باش نشوف. اوكي حمدي. voilà 37. Oui إيماني.